السلام عليكم، مرحبا بالجميع. استمرارنا في فيديوهات علوم الحياة والأرض، والتي خصصناها اليوم إن شاء الله لتمارين الاستدلال العلمي والتواصل الكتابي والبياني الخاصة بالوحدة الأولى، تحرير الطاقة الكامنة في المواد العضوية. غير واحد النقطة مهمة قبل ما تدوز لأي امتحان وطني، حاول أنك دير بوز حتى تحاول تخرج الامتحان عاد تشوف العناصر الإجابة. وحظ موفق للجميع. SVT 2016 الدورة العادية. نبدأ على بركة الله. إذا لدراسة بعض جوانب آلية التقلص العضلي وتحديد دور أيونات الكالسيوم في هذا التقلص، نقدم المعطيات الآتية. أول حاجة خصك تقرأ المعطيات مزيان. المعطى الأول: بعد عزل الألياف العضلية من عضلة هيكلية مخططة تم وضعها في وسط يحتوي على أيونات الكالسيوم المشع CA2+45 وزرعت إلى مجموعتين، مجموعة واحد ومجموعة جوج. هذه هي مجموعة واحد، هذه هي مجموعة جوج. باستعمال تقنية خاصة تم تثبيت ألياف المجموعة واحد أثناء مرحلة الارتخاء، وكانت في مرحلة الارتخاء، الساركومير كيكون في مرحلة الارتخاء، وتثبيت الألياف المجموعة جوج أثناء مرحلة التقلص، هي الشكل بعد مرحلة التقلص. بعد ذلك تم تحديد تموضع الإشعاع داخل الألياف العضلية المجموعتين بواسطة التصوير الإشعاعي الذاتي. دونك هنا عندنا الكالسيوم المشع. دونك الإشعاع اللي غيكون هذا الإشعاع اللي كاين هنا راه كيعني تواجد الكالسيوم. فين كيتواجد الكالسيوم؟ يقدم شكلا وثيقة واحد رسوما تفسيرية لنتائج المحصلة عند ألياف المجموعة واحد اللي كنا في حالة ارتخاء، وعند ألياف المجموعة جوج اللي قلنا الشكل بقى اللي في حالة التقلص. دونك كما كتلاحظوا عندنا هنايا عندنا شبكة ساركوبلازمية، هي واحد حويصلات اللي كيتخزن فيهم الكالسيوم. وهنا عندك ستاركومير، دونك هنا حز زيت، هذا هو هذا خيوطات الأكتين وخيوطات الميوزين. دونك هذه هي المنطقة الداكنة، هذه منطقة فاتحة، هذه منطقة فاتحة، وهذه منطقة اش. نفس الشيء حتى بالنسبة لها. دونك بكل سهولة نمشيو نقراو السؤال الأول. قارن توزيع الإشعاع داخل الألياف مجموعتين واحد وجوج. هذا السؤال الأول. ثم استخرج منح انتقال أيونات الكالسيوم عند مرور الليف العضلي من حالة الارتخاء إلى حالة التقلص. دونك بسهولة غنبداو بالمقارنة. دونك عند ألياف المجموعة واحد نسبة الإشعاع فين مرتفعة؟ مرتفعة في الشبكة الساركوبلازمية أكثر من الساركوبلازم. الساركوبلازم هو سيتوبلازم اللي فيه قلنا اللي فيه الألياف الليفات العضلية اللي هما اللي فيهم بزاف ديال الساركوميرات. إذا غنكونوا بالنسبة للمجموعة واحد نسبة الإشعاع أو نسبة الكالسيوم CA2+ مرتفعة في الشبكة الساركوبلازمية أكثر من الساركوبلازم صافي اللي فيها قلنا الساركومير. أما بالنسبة للمجموعة جوج، يعني الألياف المجموعة جوج، فإن نسبة الكالسيوم أو الإشعاع متمركزة بكمية كبيرة في الساركوبلازم أكثر من الشبكة الساركوبلازمية. مزيان، هذا السؤال الأول. غير توصف وصافي، ما تحتاج حتى شي معلومة من عند راسك. هنا غنقولوا الكالسيوم كثير في شبكة ساركوبلازمية أكثر من الساركوبلازم، وهنا نقولوا أن الكالسيوم كثير في الساركوبلازم أكثر من شبكة ساركوبلازمية. ثم استخرج منح انتقال أيونات الكالسيوم عند مرور الليف العضلي من حالة الارتخاء إلى حالة التقلص. فين هي حالة الارتخاء؟ هي شكل أليف، وباء هي حالة التقلص. إذا الكالسيوم فين كان في الشبكة الساركوبلازمية في حالة الارتخاء. ملي دخلنا في حالة التقلص بحال خرج من هنا وانتقل إلى الساركوبلازم. إذا منح انتقال الكالسيوم هو خروجه من الشبكة الساركوبلازمية إلى الساركوبلازم، اللي غيكون عنده دور. انتم عارفين الدور ديالو هو يساهم في ارتباط خيوطة رؤوس الميوزين مع الأكتين. إذا كجواب هذا خديته من الامتحانات الوطنية، غير يعني فحال عناصر الإجابة، يعني ممكن أنت تكتب بزاف ديال الحوايج غير يكون المعنى يعني شبيه بهذا الشيء اللي كاين. مقارنة بالنسبة لمجموعة واحد نسبة الإشعاع CA2+ مرتفعة في الشبكة الساركوبلازمية مقارنة مع الساركوبلازم. بالنسبة لمجموعة جوج نسبة الإشعاع CA2+ مرتفعة في الساركوبلازم مقارنة مع الشبكة الساركوبلازمية. استنتاج: عند مرور من حالة ارتخاء إلى حالة تقلص تنتقل أيونات CA2+ من الشبكة الساركوبلازمية نحو الساركوبلازم. وحتى إلا درتي السيتوبلازم راه ماشي مشكل بحال. مزيان. دابا كندوزو للمعطى رقم جوج في نفس الامتحان الوطني.
المعطى الثاني: مكنت مجموعة من الدراسات البيوكيميائية وملاحظات دقيقة لخيوطات الأكتين والميوزين داخل الألياف العضلية في حالة وجود وفي حالة غياب أيونات الكالسيوم من بناء نموذج تفسيري مبين في الوثيقة 2. دونك عندك هذا هي الوثيقة 2. عندك هذه هي خيوطات الأكتين فيها تروبونين، تروبوميوزين والأكتين، وهنا عندك الأميوزين اللي هنا هو الساق وهذا رأس الميوزين، وهنا موقع تثبيت ديال الراس ميوزين على الاكتين مقنع يعني مغطي بواسطه التروبوميوزين. هنا في هذه الحاله راه ما كاينش الكالسيوم. ملي كان الكالسيوم لاحظوا معايا تثبت على تروبونين، لاحظوا معايا ان التروبوميوزين ما بقاش هنا لتحت ولا الفوق، وبالتالي تحرير الموقع وحدوث ارتباط ما بين راس ميوزين وخيوطات الاكتين. السؤال: باعتماد على الوثيقة 2 بين كيفية تدخل أيونات الكالسيوم في حدوث تقلص الليف العضلي. بسيطة، يلا كنادب. عند وجود الكالسيوم يرتبط بالتروبونين، التروبونين يزيح التروبوميوزين عن أماكن ارتباط رأس الميوزين بخيط الأكتين. ملي كيحيد هذا الارتباط يحدث ارتباط رأس ميوزين بالأكتين، وبالتالي تشكل قناطر مستعرضة أو قناطر أكتوميوزين. انت غتقولهم بطريقه تسلسليه وتكتبهم في النص المنظم بصافي. دونك الجواب غيكون هكا: كيفيه تدخل ايونات الكالسيوم في حدوث تقلص الليف العضلي. ذكر المراحل. دونك اول حاجه بعد تحرير الكالسيوم من طرف الشبكه الساركوبلازميه يرتبط بالتروبونين، التروبونين يقوم بازاحه التروبوميوزين وبالتالي تحرير مواقع الارتباط الرأس الميوزين في الاكتين لتتشكل القناطر المستعرضه او ما يسمى بالمركب الاكتوميوزين. صافي بكل سهوله. دابا غندوزو للمعطى رقم 3. للحصول على الطاقه اللازمه لتقلصه، كنهضروا على الليف العضلي، يعمل الليف العضلي على حل ماء كميه كبيره من جزيئات الأطيبي لتحديد بعض الشروط الضروريه لحل ماء هذه الجزيئات. نقدم المعطيات التجريبيه. حاجه وحده رانا حنا عارفين ان التقلص العضلي كيبغي جوج حوايج: الكالسيوم اللي كيتحرر من طرف الشبكه الساركوبلازميه والأطيبي. حنا ان الحل ماء ديال الأطيبي ضروريه باش تعطينا هذيك الطاقه الضروريه لحدوث التقلص العضلي. باش نعرفوا شنو هما الشروط حل ماء الجزيئات الأطيبي غنديروا الجدول. عندنا واحد الجدول تجريبي. دونك عندك الاوساط التجريبيه 3 وعندك هنا مكونات الاوساط في البدايه تجربه وفي نهايتها. دونك الوسط 1 فيه خيوطات الميوزين، خيوط الاكتين والأطيبي والكالسيوم، يعني كلشي كاين. في نهايه التجربه لاحظنا تشكلات مركبات الاكتوميوزين، لان كاين الاكتين والميوزين غيتشكلوا المركبات بتدخل الكالسيوم، لان عرفنا الكالسيوم هو السبب الرئيسي اللي كيخلي الاكتوميوزين تشكل قناطر مستعرضه، زائد كميه كبيره من ا دي بي زائد بي، بمعنى ان الأ بي وقعت لها الحلمه اولت ا دي بي و بي. اذا هنا وقع تقلص عضلي بكل سهوله. الوسط 2 فيه خيوطات الاكتين الأ بي والكالسيوم، يعني ما كاينش الميوزين. النتيجه فقط خيوطات الاكتين ا بي سي ا دو بلس، يعني ما تغيرت حتى حاجه بدون تغيير. علاش ما توقعش حتى شي تغيير؟ لان ما كاينش الكالسيوم، ما كاينش ما كاينش الميوزين. اذا مادام انه ما كاينش الميوزين بالتالي ما غاتشكلوش القناطر المستعرضه وما غتوقعش الحل ديال ا بي الى اخره. الوسط 3 خيوطات الميوزين ا بي سي ا دو بلس، لان النتائج خيوطات الميوزين ا بي ولكن سي ا دو بلس وكميه ضعيفه من ا بي بي، يعني ان ا بي وقعت لها الحلمه اي واحد الكميه صغيره. هنا اول حاجه بغيت نشير ليها ما غيتشكلوش القناطر اكتوميوزين، يعني مركبات الاكتوميوزين. علاش؟ لان ما كاينش الاكتين. علاش كاين هاد الكميه ضعيفه ديال ا بي لا دي بي و بي؟ لان ا بي فين كيكون مرتبط؟ كيكون الحلمه ديالو كتوقع عليه في الراس ديال الميوزين. اذا مادام عندنا ان خيوطات الميوزين غتوقع الحلمه الاولى فقط، ما استمراريه في الحلمه ما غتوقعش، يعني توقع الحلمه الاولى كينتظر ان يوقع ارتباط ما بين خيوط الميوزين والاكتين. مادام ان ما كاينش الاكتين كتحبس الحلمه، يعني الحلمه كتبدا شويه، داكشي علاش كتكون عندنا ا دي بي و بي وما كتكملش لان ما عندناش الاكتين. دونك السؤال الثاني 3 باستغلال معطيات الوثيقه 3 فسر، هنا غتفسر الى اختلاف الملاحظ في حل ماء الأ بي بالنسبه لمختلف الاوساط. هذا التفسير هو اللي شرحت لكم دابا. في الوسط 1 نظرا لوجود الميوزين وخيوطات الاكتين فان والكالسيوم الذي يسمح بتشكل مركبات الاكتوميوزين، فان الأ بي ستتعرض للحلمة لاعطاء الطاقه الضروريه لحدوث التقلص العضلي. هذا في الوسط 1. وسط 2 عدم حدوث اي تغيير في الأ بي
نظرا لغياب الأميوزين. هنا الوسط 3 حدوث تغيير طفيف في الATP وفي حل مآتها إلى الADP نظرا لوجود خيوطات الميوزين فقط، وبالتالي ما غادي يوقعش دون حدوث تقلص العضلي. التفسير: تفسر حل مآت الATP بكمية كبيرة في الوسط 1 بتكون مركبات الأكتوميوزين، وتفسر حل مآت الATP بكمية ضعيفة في الوسط 3 بعدم تشكل مركبات الأكتوميوزين اللي احتوى هذا الوسط على الميوزين فقط. ونفس الشيء حتى بالنسبة للآخر، غياب حل مآت الATP في الوسط 2 نظرا لغياب تام للميوزين ووجود فقط الأكتين، والأكتين ما كيرتبطش به الATP باش توقع عليه الحلمة. السؤال الأخير: اعتمادا على المعطيات السابقة وعلى مكتسباتك لخص تسلسل الأحداث المؤدية للتقلص العضلي إثر إهاجتها. دونك هنا ندير مراحل التقلص العضلي درناهم في واحد الفيديو، اللي بغى يرجع للدرس ديال التقلص العضلي راه واضحين تما تماما، أو تما غادي يرجع للمراحل، ولكن غادي نقولهم بسهولة. أول حاجة إهاجة. دونك المرحلة الأولى هي إهاجة العضلة، سواء تكون عن سوالة عصبية ولا تكون إهاجة يعني طريق التيار الكهربائي، شدة كهربائية إلى آخره. دونك هذه إهاجة هي الأولى. المرحلة الثانية هو تحرير الكالسيوم من طرف الشبكة الساركوبلازمية. هذا الكالسيوم سيرتبط بالتروبونين ويزيح التروبوميوزين عن أماكن ارتباط رأس الميوزين بالأكتين، فتتشكل مركبات الأكتوميوزين. ملي غتشكل لنا المركبات الأكتوميوزين ستتعرض الATP للحلمة باش تعطينا ديك الطاقة الضرورية لإعطاء الطاقة الضرورية لحدوث التقلص. بعد ذلك دوران رؤوس الميوزين في اتجاه مركز الساركومير وتحريكها لخيوطات الأكتين، وبالتالي حدوث التقلص العضلي. دونك كيوقع الانزلاق ديال رأس الأكتين على رأس الميوزين باش يوقع لنا التقلص العضلي. إذا المراحل نلخصوها بسهولة بحال هكا: ينتج عن إهاجة العضلة تحرير الكالسيوم من طرف الشبكة الساركوبلازمية، تحرير مواقع ارتباط رؤوس الميوزين بالأكتين عن طريق الكالسيوم، تكون مركبات الأكتوميوزين أو القناطر المستعرضة، وحل مآت ATP، دوران رؤوس الميوزين مما يؤدي إلى انزلاق خيوطات الأكتين والميوزين وبالتالي حدوث التقلص العضلي. كتنزلق الأكتين على رؤوس الميوزين كيوقع لنا التقلص العضلي، وبالتالي كنقولوا راه وقع تقلص. هادو هما المراحل ديال التقلص العضلي. تقدر انت تكتبهم بطريقه اخرى، المهم غيكون تسلسل منطقي. دونك هذا الشيء بالنسبه للامتحان الوطني، وشكرا.